بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم شباب صف الثاني ثانوي لغات Sec.2. يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هنستكمل مع بعض lesson 6 existence of the limit of a piecewise function. والنهاردة إن شاء الله مع part 2. و part 2 ده يا إخوانا إن شاء الله هم 12 questions M.C.Q. طبعا إحنا exercise 17 المعاصر بوك. أوكي يا شباب، في البداية بس أحب أفكرك بحاجة كده بسيطة اسمها lesson tip. lesson tip إيه هي؟ مفتاح الدرس أو نصيحة الدرس. سيادتك عشان تكون الليمت دي exist، أوكي، إيه الشرط؟ حاجة بسيطة جدا. إيه هي؟ حاجة اسمها الليفت، أوكي، left hand limit is equal to a right hand limit يا شباب. اوكي، يبقى معنى ذلك ال LHL لازم تبقى is equal to RHL. اوكي، let's say مثلا قيمتها L، يبقى لازم سيادتك limit from the left is equal to limit from the the right. ولتكن مثلا let's say مثلا the value of L. اوكي، يبقى معنى ذلك لو حصل الايكواليتي دي يبقى معنى ذلك ان الليميت دي existence. اوكي، طب بص معايا كده ليه الاكزامبل نمبر 1. بيقول لي سيادتك الفانكشن اوف اكس دي نيجاتيف 2 هو ان اكس greater than 0 و1 هو ان اكس less than 0. اوكي، فمثلا لو عملت كده نمبر لاين اهو بسيط جدا، ادي يا سيدي الزيرو، هنا اكس greater than 0 وهنا اكس less than 0. كانت هنا نيجاتيف 2 وكانت هنا الفانكشن كام 1. اوكي، حلو قوي. هو عايز ايه بقى؟ فيرست بيقول لي فيرست عايز limit function of x when x tends to negative 3. حلو قوي. النيجاتيف 3 فين؟ نيجاتيف 3 هنا يا مستر. تمام، يبقى لازم اجيب ايه؟ ايوه صح، لازم اجيب الليفت هاند ليميت. يبقى اجيب الليميت فروم ذا ليفت والليميت فروم ذا ذا رايت. اوكي، هتلاقي ان الفانكشن قيمتها كام، او الليميت قيمتها كام 1. صح كده؟ يبقى معنى ذلك لو حبيت سيادتك تجيب الفانكشن اوف negative 3 from the left هي limit when x tends to negative 3 from the left للفانكشن of x، هتلاقي ان هي كام 1. صح؟ ولو جبت الفانكشن of negative 3 from the right اللي هي limit x tends to negative 3 from the right للفانكشن of x ايضا كام also 1. وبالتالي يبقى الليميت دي exist وقيمتها كام؟ قيمتها 1. يبقى الاجابه B. طب سيادتك second محتاج بيقول لك عايز limit for function of x when x tends to كام 4. فسيادتك ادي النمبر لاين اهو بدون بقى اي حسابات. حلو، هنا كانت الفانكشن نيجاتيف 2 قيمتها وهنا كام 1. طب x tends to كام 4، ادي يا سيدي ال4 اهي. حلو، فهتلاقي بالنسبه للليميت فروم ذا ليفت كام الفانكشن؟ ايوه نيجاتيف 2، وبالنسبه فروم ذا ذا رايت ايضا نيجاتيف 2. يبقى كام؟ يبقى نيجاتيف 2. اوكي، تعالى كده للسيفت. بيقول لي سيادتك بقى عايز ليميت، يبقى هنا نيجاتيف 2. يبقى الاجابه هنا كده يا شباب هتبقى عايز بقى limit for function of x when x tends to 0. هنا الزيرو بقى. اوكي، يبقى لازم اجيب ايوه سامعك، لازم تجيب الليميت from the the left. يبقى when x tends to 0 from the the left للفانكشن of x هنشوفها هنا بكام. وتجيب ايضا limit للفانكشن of x هو ان x tends to 0 from the the right. طب تعالى ادي الزيرو اهو، عايزين from the the left الفانكشن كان كام 1. طب from the right اوكي بكام يا شباب؟ بنيجاتيف 2. وبالتالي بقى؟ وبالتالي من هنا اقول ان ان الليميت دي does not exist. تمام، لان الفانكشن of 0 from the left is not equal الفانكشن of 0 from the the right. اوكي، وبالتالي دي هتبقى does not exist. تعال نبص للاكزامبل 3. بيقول لي سيادتك limit
limit absolute function x minus 2 divided by x minus 2 when x tends to كام 2. وقايل لي limit when x tends to 1 absolute function x minus 2 divided by x minus 2. حلو قوي. سيادتك احنا بنعمل ايه؟ الابسوليوت x minus 2 ده هو ما هو الا ايه؟ x minus 2 ونيجاتيف x minus 2. هنا if x greater than كام 2. طبعا هنا الاكس not equal كام 2 لان ما ينفعش الدينوميراتور يبقى 0. اوكي. وهنا if x less than كام 2. اوكي يا شباب. وبالتالي بقى يبقى absolute x minus 2 divided by x minus 2 هي هتبقى ايه؟ هتبقى x minus 2 divided by x minus 2 when x greater than 2 و x negative x minus 2 divided by x minus 2 when x ايه less than كام 2. يعني ممكن اقول ان دي ايه؟ هنا 1 وهنا نيجاتيف 1. هنا when x greater than 2 وهنا x ايه less than كام 2. اوكي يا شباب. وبالتالي بقى ده هنا ايه يا مستر؟ ده هنا الفانكشن اوف 2 from the left بكام؟ from the left اهو بنيجاتيف 1. والفانكشن اوف 2 from the right بكام يا شباب؟ ايوه ب1. وبالتالي الفانكشن اوف 2 from the left is not equal الفانكشن of 2 from the ايه the right. صح كده؟ يبقى دي ايه does not ايه exist. يبقى من هنا كده افهم ان الليميت دي مالها does not ايه exist. دي ان اي. طب تعالى كده نبص للتانية دي. هنا بقى خلي بالك ده هنا ايه؟ هنا عند 2. يعني مثلا لو رسمت كده هنا النمبر لاين هنا ادي هي سيدي ادي 2 اهو واوبن عشان ما ينفعش الدينوميراتور يبقى بزيرو. هنا كانت الفانكشن ب1 وهنا ايه نيجاتيف 1. اوكي. بص هنا بقى خلي بالك بقى من الاختلاف. هي نفس الايه يعني absolute function x minus 2 divided by x minus 2. اتفقنا ايه؟ اتفقنا ان هي 1 when x greater than 2 ونيجاتيف 1 when x ايه less than 2. اوكي. والاكس طبعا does not equal كام 2. حلو قوي. هو بقى بيقول لك ايه؟ ادي كده النمبر لاين اهو وادي يا سيدي ادي كده هنا الايه هنا ال2. كانت الفانكشن هنا ب1 وهنا نيجاتيف 1. هو بقى عايز ايه؟ عايز ليميت للفانكشن دي. عايز ليميت الفانكشن دي بس وين اكس تندس تو كام 1. ففين ال1؟ ادي ال1 هنا يا مستر اهو. ال1 هنا اهو. اوكي. ادي ال1 اهو. ال1 فين؟ اسف سوري. ال1 هنا اهو. صح كده؟ حلو. وبالتالي بقى الناس تركز معايا كده. ال1 هنا. حلو. فاحنا بنجيب ايه؟ ايوه بنجيب الليميت. بنجيب الليفت هاند رايت. بص كده من ناحيه هتجيب الليميت فروم ذا ايه؟ ذا ليفت هتبقى بكام؟ ايوه بنيجاتيف 1. وهتجيب الرايت هاند ليميت. اوكي. برضو ايه قيمتها كام من ناحيه ال from the right؟ ايوه ايضا ايه نيجاتيف 1. صح كده؟ يبقى هنا كده ايه exist. تمام. يبقى الليميت دي قيمتها كام؟ هتبقى نيجاتيف كام؟ نيجاتيف 1. وبالتالي بقى يبقى انا عندي الاختيار هيبقى ليه؟ هيبقى سي. اوكي. تعالى يا سيدي كده ركز معايا. بيقول example number 6. هو عايز ايه؟ هيقول لك ان الفانكشن اوف اكس دي ساين اكس اوفر اكس والاكس ان بتوين نيجاتيف باي اوفر 2 وزيرو وكوزاين اكس ان بتوين اكس ان بتوين 0 وكام وباي اوفر 2. خلاص ركز كده معايا واحده واحده. ادي يا سيدي ايه النمبر لاين اهو. ادي عندي هنا كده الزيرو. اوكي. وعندي هنا نيجاتيف باي اوفر 2 وهنا الايه هنا باي اوفر 2. اوكي. وبالتالي يبقى الفانكشن دي اهي واقعه هنا. صح كده؟ وبالنسبه لكوزاين اكس هتبقى هنا. صح. هو عايز ايه بقى؟ عايز ليميت when x tends to 0 للفانكشن اوف x. حلو.
يبقى هجيب ايه؟ صح، هجيب الليفت هاند ليميت، صح كده، اللي هي تعتبر الفانكشن of 0 from the left اللي هي limit when x tends to 0 from the left الفانكشن of x equal limit when x tends to 0 from the left. الفانكشن of x هتبقى ايه؟ ايوه هتبقى sin x over x اللي هي كام يا شباب؟ 1. برافو. وهتجيب حاجة اسمها a right hand limit اللي هي function of 0 from the right اللي هي limit for function of x when x tends to كام؟ 0 from the right. اوكي، يبقى limit when x tends to 0 from the right. فين الفانكشن؟ اهي اللي هي كوزين ايه؟ كوزين x، يعني كوزين كام؟ 0، وبالتالي ايه؟ 1. يبقى hence كده ان الفانكشن of 0 from the left is equal to الفانكشن of 0 from the right اللي هي قيمتها 1. يبقى اذا الليميت ايه؟ exist، وقيمتها كام؟ 1 يا شباب، وبالتالي الانسر ايه؟ هتبقى C. تعال نبص كده الاكزامبل نمبر 10 بكل بساطة، ركز معايا. هو بيقول لي ايه؟ ادي النمبر لاين اهو، تمام، وادي ال3 وال3 اوبن، صح، لان الدينوميريتور ما ينفعش يبقى بزيرو، صح، تمام. هنا بيقول لي ايه؟ x less than كام؟ 3. يبقى اهي الفانكشن اهي، يبقى sin 2x minus 6 divided by x minus 3. وعندي x greater than 3 اللي هي 2 sin by x over ايه؟ 6. حلو. وهو عايز ايه؟ عايز limit for function of x when x ايه tends to كام؟ 3. اوكي، حلو، نركز مع بعض كده. يبقى تجيب ايه بكل بساطة؟ صح، هجيب سمعك ال left hand limit اللي هي الفانكشن of 3 from the ايه؟ the left equal limit when x tends to 3 from the left. فين الفانكشن؟ ايوه هي مستر، يبقى sin 2x minus 6 divided by x minus 3. انا عندي ال x tends to كام؟ 3، صح، يبقى معنى ذلك x minus 3 approach to كام؟ 0، صح، لان قلت لك ده لازم يبقى 0. يبقى limit when x minus 3 approach to 0 sin اعمل ايه؟ ايوه سامعك 2 common factor، يبقى x minus 3 divided by x minus 3. طالما ده هو ده هو ده وده always 0 يبقى الكوفيشنت صح اللي هي هتبقى كام؟ 2. برافو. وهجيب حاجة اسمها a right hand ايه؟ limit اللي هي الفانكشن of 3 from the ايه؟ the right. يبقى limit when x tends to 3 from the right للفانكشن of x اللي هي كام بقى؟ ايوه صح، هتبقى 2 sin by x over كام؟ 6. هتعمل ايه؟ هتعمل substitution، صح، يبقى limit اوكي، اعمل بقى substitution، يبقى 2 sin by over 6 times ايه؟ x بكام؟ ب3، صح كده، يبقى 2 sin by over كام؟ 2. وساين 90 بكام؟ كام يا شباب؟ ساين 90 ايوه ب1، يبقى دي كده ايه؟ 1، وبالتالي تبقى ايه؟ تبقى 2. يبقى افهم من هنا ان الفانكشن of 3 from the left is equal to الفانكشن of 3 from the right قيمتها 2. يبقى الليميت دي ايه؟ exist. وبالتالي يبقى الانسر هتبقى ايه؟ هتبقى ايه يا شباب؟ اوكي، تعالى الاكزامبل نمبر 12 بيقول لي سيادتك ايه؟ بيقول لك هي الليميت الحمد لله exist. طب كويس والله، شيء جميل. يبقى معنى ذلك الليميت when x approach to a للفانكشن of x دي exist. اوكي، يبقى اذا يبقى الفانكشن of a from the left is equal to الفانكشن of a from the the right. يعني limit when x approach to a from the left. تعالى بقى هنا ايه؟ x دي less than a، يبقى هي دي from the the left، صح كده، اللي هي 3x minus 1 is equal to الفانكشن of a from the right اللي هي دي، صح، لان ال x greater than a. يبقى limit when x approach to a from the right ل x plus 1. اعمل ايه؟ ايوه صح، هتعمل substitute، صح. يبقى هنا يبقى 3 ال x بكام؟ ب a minus 1 is equal to
الاكس بكام؟ ب a بلس كام؟ 1. يبقى 3a minus a is equal to 1 plus 1. اوكي، يبقى 2a equal to، ومن هنا ايه هتبقى ال a equal كام؟ 1. اوكي يا شباب، وبالتالي يبقى الانسر كام؟ b. لو جينا بصينا للاكزامبل ده نفس الكلام، الليميت دي ايه؟ exist. اوكي، هو بيقول لي ايه بقى؟ بس خلي بالك، هو ان اكس ايه tends to 0. اوكي، اعمل كده النمبر لاين، ركز معايا. ادي يا سيدي ايه بيقول لي؟ الفانكشن اوف اكس دي a بلس كوزين اكس، هو ان اكس less than 0، يبقى ادي الزيرو اهو، ده كده 0. وطبعا باي اوفر 4 هتبقى هنا، صح كده؟ يبقى هنا a بلس كوزين اكس، وهنا الاكس ان بتوين كانت الفانكشن tan 2x divided by ax. افهم من هنا ايه؟ دي exist، يبقى الايه؟ يبقى الفانكشن of 0 from the left is equal to الفانكشن of 0 from the right. اوكي، اللي هي ممكن تبقى ايه؟ اللي هي limit hand ايه؟ ايوه سامعك. limit is equal to سوري، اسمها left hand limit is equal to a right hand limit. دي لو تفتكر دي الليسون ايه؟ دي الليسون تيب اللي قلناها في بداية الايه؟ الفيديو. اوكي، وبالتالي تبقى limit when x tends to 0 from the left. الفانكشن فين؟ ايوه اهي، دي من ناحية الايه؟ from the left الفانكشن. اوكي، يبقى a plus cosine x is equal to limit when x tends to 0 from the a right. فين الفانكشن؟ اهي الزيرو، يبقى هنا ده right وده كده ايه؟ ده الليفت وده right يا شباب، يبقى tan 2x divided by ax. اعمل ايه هنا؟ substitution، وبالتالي تبقى a plus cosine 0 اوكي is equal to هنا قيمتها كام؟ ايوه صح، الكوفيشن. اوكي، اللي هي 2 over a. كوزين 0 بكام؟ سامعك، سوري شباب، هنا كوزين 0 كوزين 0 بكام؟ ب 1. يبقى a plus 1 is equal to 2 over a صح كده؟ وبالتالي بقى اعمل ايه بقى؟ هتعمل ايه؟ واحده واحده، هتعمل ملتبلاي. ايوه ملتبلاي، هتعمل ملتبلاي باي a، او خلينا نقولها كده، هتعمل ملتبلاي البوث سايد باي a. اوكي، يبقى تايمز a. يلا بينا بقى، يبقى a تايمز a بلس 1 equal to 2 over a تايمز a. يبقى انا عملت كده multiplication البوث سايدز تايمز a. اوكي، يبقى a سكوير بلس a equal كام؟ 2. وبالتالي يبقى a سكوير بلس a minus 2 equal 0، وبالتالي 2 bracket a. اوكي، وال2 هتبقى 2 تايمز 1. اوكي، طبعا هنا الساين نيجاتيف، يبقى الجريتر نمبر must take the sign of the middle term. اوكي، يبقى معنى ذلك يبقى هنا دي بلس وهنا ايه؟ نيجاتيف. اوكي، عايز تتأكد سيادتك هنا ايه؟ دول بكام؟ ب2 صح، ودول بكام؟ بنيجاتيف الصم بتاعهم ايه؟ يدينا ايه؟ بلس طبعا ده 0، يبقى معنى ذلك a minus 1 ب0، يعني هنا a ب1. also a plus 2 equal 0، وبالتالي هنا a كام؟ نيجاتيف 2، وبالتالي يبقى a ونيجاتيف 2 يا شباب. يبقى الإجابة ايه؟ هتبقى b. نبص مع بعض كده مثال 16، نركز مع بعض. طبعا هنا بيقول لي بقى عايز الليميت، هو كده مطلوب مني ليميت للفانكشن اوف x when x tends to pi over 2. اوكي، حلو، ادي يا سيدي النمبر لاين اهو، وهنا الاكس ان بتوين 0 و باي اوفر 2، يبقى انا عندي هنا كده 0، وادي يا سيدي الايه؟ باي اوفر 2.
اوكي. يبقى الفانكشن هنا اللي هي كوتان اكس اوفر باي ماينس 2 اكس، وهنا بيقول لي اكس جريتر ذان باي اوفر 2 اللي هي كام؟ اللي هي ساين باي ماينس اكس. حلو قوي. يبقى انا هعمل ايه؟ خلاص بقى هو عايز دي، يبقى ساعتك هتجيب الفانكشن اوف باي اوفر 2 from the left اللي هي limit when x tends to باي over 2 from the left اللي هي كوتان x divided by minus كام؟ 2x. ركز بقى معايا، طبعا ده لازم يبقى زيرو. يبقى دي limit when x tends to باي over 2. الكوتان هي تان لإيه بقى؟ لباي over 2 minus x divided by لباي minus 2x. طبعا عندي هنا ال x tends to باي over 2، يبقى أكيد باي over 2 minus x tends to كام؟ 0. اوكي، يبقى دي equal limit ل باي over 2 minus x tends to 0 لتان باي over 2 minus x divided by. أعمل إيه هنا بقى؟ أيوه سامعك. you can take two common vector. اوكي، تبقى هنا باي over 2 minus ax، يبقى ده هو ده هو ده. اوكي، والروز ده 0 صح؟ يبقى الكوفيشن يبقى 1 over كام؟ 1 over 2. هات لي بقى الفانكشن اوف باي over 2 from the ايه؟ the right. يبقى limit when x tends to باي over 2 from the right. اوكي، ايوه هتبقى sin باي minus x. هتعمل ايه؟ substitution. يبقى sin باي minus باي over 2 اللي هي ايه يا شباب؟ هتبقى sin باي over 2. طب sin 90 بكام؟ sin 90 ب1 يا شباب. يبقى معنى ذلك ايه؟ معنى ذلك ان الفانكشن of pi over 2 from the left is not equal الفانكشن of pi over 2 from the ايه؟ the right. وبالتالي دي تبقى ايه يا شباب؟ ايوه تبقى does not ايه؟ exist. نبص على المثال ده، بيقول لي سيادتك ايه؟ مثال 20 الفانكشن of x is equal to 2 pi 2x minus 6 divided by absolute x minus 3. حلو، وهو عايز الايه؟ المقدار ده. حلو قوي. طب انا اعمل ايه؟ طب اول حاجه اعمل simplification. حلو، يبقى دي ما هي الا 2x minus 6 والابسوليوت ده هو x minus 3 صح كده؟ هو ان x ايه؟ greater than 3 صح؟ طبعا ال x does not equal كام؟ 3. و 2x minus 6 negative x minus 3 هو ان x less than كام؟ 3 صح كده؟ يعني يا سيدي ممكن اقول ان الفانكشن اوف x دي طبعا هتعمل ايه سيادتك؟ هنا 2 common factor يبقى x minus 3 divided by x minus 3 اللي هي هتبقى كام يا شباب؟ ايوه هتبقى 2. وين x ايه؟ if x greater than كام؟ 3. وايضا هنا 2 common factor يبقى x minus 3 divided by minus x minus 3 اللي هي كام يا شباب؟ نيجاتيف كام؟ 2 if x less than ايه؟ 3. يبقى معنى ذلك بقى افهم من هنا ايه؟ افهم من هنا ان الفانكشن اوف 3 from the right بكام؟ لان x greater than 3 بكام؟ قيمتها 2. وافهم ايضا ان الفانكشن اوف 3 from the left قيمتها كام؟ نيجاتيف 2 عشان ال x less than كام؟ 3. هو عايز ايه بقى؟ ايوه عايز فانكشن، ركز مع بعض، عايز الفانكشن اوف 3 from the right all to the power كام؟ 2 plus الفانكشن اوف 3 from the left all to the power كام؟ 2. واحده واحده بقى. دي قيمتها 2 باور 2 بلس نيجاتيف 2 باور كام؟ 2 اللي هي كام؟ هتبقى هنا 4 بلس كام؟ 4 اللي هي كام يا شباب؟ هتبقى 8. وبالتالي يبقى الانسر كام؟ هتبقى ايه يا شباب؟ نبص المثال ده كده. هو الحمد لله بيقول لك ان الليميت دي اكزيست خلاص، وعندي هنا الاكس ايه؟ تندس تو 2 صح؟ يبقى عندي، يبقى معنى ذلك الفانكشن اوف 2 from the left is equal to الفانكشن of 2 from the ايه؟ the right صح كده؟ تمام. وبالتالي هتعمل ايه سيادتك؟ يبقى عندي طبعا هنا x less than 2 يبقى هي دي ايه؟ from the ايه؟ ايوه from the left. اوكي، يبقى limit هو ان x tends to 2 from the left ل x to the power 6 minus 64 divided by x to the power 4 minus 16 is equal to limit when x tends to 2 from the right اللي هي ax. حلو قوي. بتفكرك بايه دي؟ بالثيرم صح؟ يبقى اذا limit when x tends to 2 from the left x to the power 6 minus هنا الايه بكام؟ ب2 يبقى 2 وايه؟ ايوه having the same power يبقى اكيد دي 6
divided by x to the power 4 minus 2 to the power كام؟ ايوه ايضا 4. اوكي is equal to هنا اعمل ايه؟ substitution. x بكام؟ ب 2 يبقى 2a. وبالتالي بقى اعمل ايه؟ صح، اعمل division للباور، يبقى 6 over 4 times البيز اللي هي 2 واعمل subtraction للباور اللي هي 6 minus 4. الكلام ده ب 2a، يبقى 6 over 4 times ايه؟ 2 to the power كام؟ 2 equal 2a. طبعا دي هتبقى ايه؟ اكيد دي 4 مع ايه؟ كنسل مع 4 يبقى 6، يبقى 2a equal 6 divide 2 وبالتالي تبقى ايه؟ equal 6 over 2 اللي هي كام يا شباب؟ اللي هي هتبقى 3. وبالتالي الانسر هتبقى سي يا شباب. نبصوا كده المثال اللي جاي. بيقول لي سيادتك ايه؟ if function of x 3x square plus ax minus 2 when x a greater than 3 and function of x 2x plus b when x a less than كام؟ 3. يبقى ادي النمبر لاين اهو. اوكي وادي يا سيدي 3. هنا الفانكشن كانت 3x سكوير بلس ax minus 2 وهنا 2x بلس a بلس b. واحد يقول لي يا مستر ده هو عطاها لي، عاطيني الفاليو بتاعت الليميت اللي هي كام؟ 16. حلو قوي. طبعا انا بس عايز اعلمك حاجه او اوضح لك حاجه. يعني انا عندي كده ايه؟ كام فاريبل؟ 2 صح؟ عندي 2 unknown، يبقى لازم كام equation عشان to find these unknown؟ ايوه لازم يبقى you must have two equations. اوكي حلو. يبقى انا عندي الاول عندي الفانكشن of كام؟ of 3 from the left is equal to الفانكشن of 3 from the ايه؟ the right. اوكي يعني limit when x tends to 3 from the left ايوه هتبقى 2x plus p is equal to limit when x tends to 3 from the right كام؟ 3x square plus ax minus 2. وقيمتها كام؟ هو قايل 16 صح؟ ده ب 16. اوكي يبقى معنى ذلك افهم من هنا ان الليميت when x tends to 3 ل 2x plus p بكام؟ 16. يعني معنى ذلك اعمل ايه؟ substitution للاكس بكام يا شباب؟ ب 3. يبقى 2 times 3 plus p equal 16. يبقى 6 plus p equal 16 ومن هنا البي بكام؟ ايوه 16 minus 6 اللي هي كام؟ 10. اوكي also limit when x tends to 3 from the right هنا طبعا left ل 3x square plus ax minus 2 ده بكام يا شباب؟ 16 ايضا صح؟ يبقى معنى ذلك اعمل substitution بقى، يبقى 3 times 3 all to the power 2 plus الاكس ب 3 يبقى 3a minus 2 بكام يا شباب؟ 16. حلو. وبالتالي يبقى هنا كام دي؟ قيمتها كام؟ 3 times 9 يبقى 20 كام؟ 7 plus 3a minus 2 equal 16. وبالتالي تبقى 3a equal 16 plus 2 minus 20 كام؟ 7 اللي هي كام يا شباب؟ يبقى 16 plus 2 minus 27 هيبقى نيجاتيف كام؟ نيجاتيف 9 divided by بقى كام؟ 3 both sides يبقى ال equal negative 9 over كام؟ 3 اللي هي نيجاتيف كام؟ 3. هو عايز ايه بقى؟ هو عايز a plus b كام يا شباب؟ ال a بكام؟ بنيجاتيف 3 وال b ب 10 وبالتالي تبقى كام؟ تبقى 7. يبقى الانسر دي. هنا بيقول لسيادتك ايه؟ هنا بيقول لك ان الفانكشن دي هذا الليميت. حلو تمام ليها فاليو. اوكي هو ان x tends to كام؟ نيجاتيف 3. اوكي يبقى معنى ذلك طالما هي هذا الليميت يعني exist، يعني معنى ذلك ان left hand limit is equal to a right hand limit. يعني الفانكشن of negative 3 from the left is equal to الفانكشن of 3 from the ايه؟ the right. يبقى limit when x tends to negative 3 from the left اخد ايه؟ دي x less than negative 3 يبقى الفانكشن دي يا شباب اللي هي x square plus 2x minus 3 divided by x plus 3 is equal to limit when x tends to negative 3 from the right. طبعا هنا x ايه؟ greater than negative 3 اللي هي x plus a. اعمل ايه دي؟ بتفكرك في الايه؟ ايوه cancellation للزيرو فاكتور صح، لان x tends to negative 3 وبالتالي x
بلس 3 تندس تو كام؟ 0. يبقى هو ده الايه؟ الزيرو فيكتور. اوكي، يبقى ليميت when x tends to negative 3 اعمل ايه؟ فاكتورايزيشن، صح؟ لازم واحد منهم هو ايه؟ الزيرو فاكتور. يبقى التاني هنا ايه؟ طبعا الاكس سكوير هي x تايمز اكس، كلام جميل. طب والنيجاتيف 3؟ ايوه 3 تايمز نيجاتيف 1. اوكي، is equal بقى limit for x plus a when x tends to negative 3 from the a the right. اوكي، cancellation. يبقى limit for x minus 1 when x tends to negative 3 from the left is equal to limit for x plus a when x tends to negative 3 from the right. اعمل substitution، صح؟ يبقى negative 3 minus 1 is equal to negative 3 plus a، صح؟ يلا اعمل ايه بقى؟ cancellation negative 3 مع negative 3، وبالتالي تبقى ال a is equal to كام؟ negative 1. وبالتالي الانسر في كام؟ هتبقى دي يا شباب. نبص بقى لاخر مثال معانا. بيقول لي سيادتك ايه؟ بيقول لي سيادتك الفانكشن دي هي piecewise function. ليه؟ اعطيني x greater than 0 x ايه less than 0. اوكي، يبقى ادي يا سيدي كده الايه؟ ادي الزيرو. هنا كانت الفانكشن ax divided by root x plus 4 minus 2، وهنا كام يا شباب؟ sin 2x divided by ax، وهو بيقول لي هذا ليميت. ماشي، يبقى معنى ذلك الفانكشن of 0 from the left is equal to الفانكشن of 0 from the a the right. يبقى limit when x tends to 0 from the a left يبقى sin 2x divided by 2x divided by ax is equal to limit ax divided by root x plus 4 minus 2 when x tends to كام؟ 0 from the a the right. طبعا هنا ايه الكوفيشن يا شباب؟ صح، لان هنا x يبقى هنا x، صح كده؟ وقولوا 0 يبقى الكوفيشن 2 over a is equal to اعمل ايه بقى في الليميت دي؟ ايوه conjugate، صح كده؟ يبقى times root x plus 4 plus 2 divided by root x plus 4 plus كام؟ 2، صح؟ لا remember ايه؟ change الايه؟ sign. يبقى limit when x tends to 0 from the a the right اعمل ايه؟ ax times root x plus 4 plus كام؟ 2 يا شباب divided by اعمل cancel root، يبقى x plus 4 minus 2 times 2 كام؟ ب4. يبقى معنى ذلك 2 over a limit when x tends to 0 from the right هنا ax times root x plus 4 plus كام؟ 2 divided by طبعا ايه؟ ايوه cancel ال 4 with ايه؟ minus 4، يبقى هنا x، وايضا cancel الايه؟ x with x. اوكي، يبقى 2 over a is equal to limit when x tends to 0 ل a times x plus 4 plus 2، يبقى 2 over a اعمل ايه بقى؟ substitution x ب0، يبقى a times ال x ب0 يبقى root 4 plus كام؟ 2. وبالتالي بقى 2 over a is equal to root 4 بكام؟ ب2، 2 plus 2 يبقى 4، يبقى 4a. اوكي، وبالتالي بقى divide كده 2 on both sides، يبقى هنا بكام يا شباب؟ 2، صح؟ يبقى عندي ايه؟ اعمل بقى كده سيادتك، يبقى هنا 1 over a is equal to 2a over 1، اعمل cross a multiply، يبقى 2a square 1، وبالتالي يبقى a square بكام؟ بهاف. تيجي بقى taking ايه؟ root square on both sides، يبقى ال a is equal to plus or minus 1 over root كام؟ 2 يا شباب، اللي هي دي. وبالتالي الانسر هتبقى ايه؟ هتبقى C. طبعا يا شباب في نهاية الفيديو ان شاء الله لو في اي حاجة يا ريت تتواصل معايا في التعليقات اسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.